مرحبا. كلنا سمعنا عن الزوايد اللحمية، الناميات، اللحميات، كلها تسميات لمشكلة واحدة، وكلياتنا سمعنا عن الكياس المي ورا الطبلة، المخاط الموجود ورا الطبلة، كل هالشغلات هي سمعنا عنها موجودة عند الأطفال ما بين عمر السنتين للست سنين. اليوم نحكي عن ضخامة الناميات وعلى تجمع المي ورا الطبلة. إذا كان عمر طفلك بين السنتين للست سنين لاحظت عليه إنه بيشخر أو عنده مشكلة توقف النفس أثناء النوم، بالإضافة إنه بالنهار لاحظت عليه إنه بتناديه ما عم يرد عليكي، فلازم تزوري الحكيم مشان يدور إذا عنده ضخامة لحمية أو إذا كان عنده تجمع المي وراء الطبلة. بنشخصها بالفحص، بالمنظار، بالإكس راي، وبالإضافة لاختبار التيست اللي هو بيرجينا إذا في مي وراء الطبلة. العلاج طبعا ببلش أول شيء ببخاخات الأنف ومضادات الحساسية، لكن إذا ما مشي الحال الأدوية هي واستعملناها فطفلك بحاجة بالوقت هذا لعملية جراحية بسيطة. هي عملية اليوم الواحد بيعملها الصبح بيروح بعد الظهر، اللي هي شيل اللحمية عن طريق المنظار من طريق الأنف وسحب المي وراء الطبلة ووضع أنابيب صغيرة.